عليكم les filles, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيتكم avec une nouvelle vidéo كما راكم تشوفوا تحت في لي تيتر. بصح قبل ما نبداو لا فيديو كم دخل علينا العام تاع 2018 حبيت نتمنى لكم يعني احر التهاني واطيب الاماني ان شاء الله. ان شاء الله اللي كانت عندها حاجه في بالها وما قدرتش تحققها في 2017 ان شاء الله في 2018 ان شاء الله تقدر تحققها. اللي مازال ما تزوجوش ان شاء الله ربي يبعث لكم وليد الحلال. اللي مازال ما عندهمش دريه صالحه ان شاء الله يا ربي يرزقكم عاجلا غير اجل. وان شاء الله جميع اي وحده ولا واحد راح يجوزوا اي شهاده كوا كسوا تاع سيزيام بو ام ولا باك ولا يونيفرسيتير، يعني شهاده تاع الجامعه. ان شاء الله ربي يوفقكم وتفرحوا نتوما تاني وتفرحوا ماليكم اللي بروش ديالكم. ان شاء الله ربي يحفظ لنا جميع مالينا. وما ننساوش تاني يعني الموتى اللي فقدناهم في 2017، عائلتنا ولا احبابنا ان شاء الله ندعو لهم بالرحمه وربي يغفر لهم ويجعلهم من اهل الجنه ان شاء الله يا ربي. ودوكا نبداو لا فيديو تو دو سويت. الوغ لا فيديو تاع اجوردي تاع اليوم هي سان تاغ يداروه يعني لا بلوبار تاع اليوتيوبرز لا بلوبار نقول. مي انا اليوم حبيت نديرو اما فاصون يعني على طريقتي، بما انه انا عندي كيما يقولوا ساك خفيف كي نكون نخرج زعما رابيدمون نشري حاجه تاع قديان خصتني ولا جوست ان رونديفو تاع 10 دقائق ونعاود نولي. سي نورمال مع لو بيبي ادم ونكون وحدي ولا بوسات والساكولونجي تاعو اللي ندير فيه يعني حليب وماكلتو، يعني كيما يقولوا من نقدرش نرفد يعني ساك ثقيل ولا كبير سا سي نورمال. دونك ندي هاد لو ساك اللي هو هكذا يتعلق خفيف رابيدمون، ونهار نكون معروضه عند لا بال فامي تاعي ولا خارجه مع اون دو مي كوبين ولا يعني كيما يقولوا خارجه نفطر ولا نتعشى خارجه بطبع يعني اون جينيرال ندي كيما يقولوا ساك تاع بطبع فيكو يعني يكون معايا زوج تاعي يقدر هو يشد لا بوسات وانا مهم نمشي الحس. فوالا دونك راح نوريلكم الصاك تاع كل يوم واش يكون فيه. فوالا دونك يتعلق هكا لا ماتيير تاعو سي دو كوير، هنا روز جولد وهنا لا ماتيير كيما لابو تاع الحنشكو فو فوايي هنايا وشريتو بخي مارك هدايا. واش فيه الوغ بور كومونسي يعني فيه مفتاح تاع السياره، فيه مفتاح تاع الدار، فوالا فيه ان بتي بورتموني فيه شويه صرف ماشي حاجه لانه هنا في فرنسا يعني استعملوا لا كارت بانكير يعني نخلصوا كلش بلا كارت بانكير سي رار وين نخلصوا باغ اسبيس يعني. فوالا عندي هاد لو بوتي بورت كارت فيكو هنا كلش يمشي بلا كارت دونك هاوليك يعني. وفيه هنا باغ اكزومبل لا كارت تاع لا بنك، هنا لا كارت سيجور تاعي يعني بطاقه تاع التعريف تاعي هنا في فرنسا، هادي تاع كارفور تاع قضيان، هادي تاع اوشون، هادي لا كارت فيتال كيما في الجزائر كارت شيفا اي سي دو سويت. فوالا هذا توجور لازم ترفديه معاك باسكو سينو راحت عليك. سينو عندي ستيلو سي نورمال باسكو بارفوا تروحي عند طبيب بور لا بروميير فوا يديموندي منك تعمري لي انفيرميير يديموندوك تعمري ان فورميلار اي تو سي نورمال ما سي رار نعطيك ستيلو دونك فو افوار ان ستيلو. وعندي هذا لو بورتفوي جاي لا كولور تاعو روز بال. هذا واش فيه جميع لي بابي اللي يجوا كبار وطوال ونخاف يتكرفصوا لي تاع السياره هادو كامل تاع الطوموبيل. كاين لا كارت غريز، كاين لاسيورونس، كاين لا كارت غروباج تاع الدم. فوالا جينيرالمون هذا واش ندي معايا في ساكي تاع الخرجه تاع رابيدمون. فوالا ما نتقاش روحي بزاف. اي لو دوزيام ساك اللي هو هدايا كي نخرج خرجه بطبع سي نورمال كو نعاود نرد فيه لو بورتفوي تاعي اللي فيه لي بابي ونعاود نرد فيه هذا لو بورت كارت هذا ونرد لي كلي سي نورمال. فوالا سينو هذا هاوليك كي سي ريبريزونط هكا ما فيهش من اللور اون بتيت بوش فيه غير هنايا. هنا جينيرالمون نحط فيه لو تليفون مي كوم راني نفيلمي فيه نفيلمي بيه ما حطيتوش. هذا لو ساك جابوه لي ما بيل فامي في الطبق تاعي il vient de chez New Look. فوالا من عند لو ماغازان نيو لوك. سينو واش فيه لداخل لا بروميير دي شوز فيها باكيت شوينغوم باسكو بارفا تفطري برا ولا تعشي برا ولي ساندويتش ولا لو بلا يكون فيهم البصل دونك حاشاكم لا بوش تاعكم تريح دونك يفو توجور افوار ان شوينغوم اللي ينحي لكم هذيك الريحه. عندي سي نورمال اي اوبليغاتوارمون لو ديزانفيكتور هذا تاع اليدين معقم تاع الايادي سورتو كي نسوق ومن بعد باغ اكزومبل الادم وقت الفطور تاعو ولا البيبرون كيما يقولوا سي ان بو ديغولاس تعملي هذيك يدك بالفولوم مسخه وديري له دونك جو مو ديزانفيكت قبل باش ندير له لا نوريتور تاعو. عندي ان باكيت بابي موشوار،
عندي هاد لا بوتيت تروس. On se représente comme ceci. واش فيها لداخل؟ فيها ان بانسو تاع فراجو. الوغ هاد لو بانسو واش ندير له؟ نحكم فراجو تاعي نعمرو هكا شويه ونرميه في لابوشيت. اون سي جامي في نص تاع لا جورني نصيب لي داك لو فراجو راح ولا je rajoute un petit peu. Voilà. Sinon عندي un fond de teint poudre مع le pinceau تاعو باسكو parfois كي كونفون دو تاع ماشي مليح au milieu de la journée la زونتي هنا كامل تزيتو دونك نحكم et je poudre un peu le visage ديالي. عندي ماسكارا. علاش عندي ماسكارا؟ باسكو انا عندي بروبليم توجور enfin ماشي توجور مي لا بلوبار دو طون نماكي لي زيو بيان ومن بعد نروح كي قريت نلحق عند الناس ولا ديك البلاصه الفلانيه نشوف المرايه نفيريفي قبل ما نحبط نصيب بلي مانيش دايره ماسكارا. علاش ننسى نديرو؟ باسكو انا اصلا عندي شفرتيه معمرين وطوال دونك ننسى ما نديرش ماسكارا. مي سي ان تي بو موش تكوني ما بيان ماكي لي زيو شارجي مي ما كاش ماسكارا يعني لازم لا توش فينال. الوغ نزيد الماسكارا هذاك سور لو كو. عندي دي كوطون تيش بور لو كاو يطيح لي الكحل ولا بارفو حاشاكم كي نعطسو الماسكارا يبدا يسيل دونك نمسح غير هكذا من تحت باردون. سينو عندي لا كريم دو مان تاعي دغاطونط سورتو في الشتا لابو تبدا تتقشر دونك كريم دو مان تاع ايف روشي سي نورمال. وعندي لو بوم ا ليفر ولا يعني بور كاكاو تاع ايف روشي اوسي هذا لو غو تاع كاريتي فوالا بور هيدراتي لي ليفر. وعندي دو روج ا ليفر. عندي واحد يكون توجور فونسي هذا تاع ماك لو روج وعندي واحد يكون نيود ولا يعني كلير تاع داودا بيوتي يكون في المارون ولا في البيج. فوالا واش عندي تاني؟ عندي هاد لا بوشيت دو سوكور حنا نسموها دونك كي تكوني خارجه لا جورني كامل تخافي اون سي جامي يوجعك راسك ولا يصرالك كواك سوا دونك عندي هاد لا بوشيت فيها شويه دواوات. واش فيها؟ فيها سميكتا فيها سباس فون تاع لي دولور. عندي بانادول ماشي بانادول دوليبران هنا هذه. وعندي الكحول مع لي ديسك هادو اون سي جامي بليسيور ولا تحطيها على الجرح. وعندي هادو شغل باسمون تحطوها في الجرح كي تنجرحي ولا كوك سوسوا. فوالا سينو واش بقى لي هنا لداخل؟ فوالا بقى لي فيها بتيت بوش هنايا فيه بتيت بوش لو ساك لداخل. واش فيه؟ فيه لا كارت ديدونتيتي والباسبور ديالي وتاع لو ماري تاعي وتاع ادم بيان سور توجور نرفدهم معايا بور لو كاو ما تقدرش تعرفي. وعندي مون بوتي بارفان هذا اللي شفتوه ديجا في لي فيديو تاعي كاملين تاع اولمبيا سي با لوريجينال بيان سور. فوالا دونك هذا نحبو باسكو بوتي فورما وكي ترفديه معاك يعني ما يتقلقش لو ساك. دونك سيتي سا لا فيديو دوجوردي ان شاء الله تكون كانت خفيفه ظريفه عليكم ان شاء الله تكون سورتو عجبتكم وان شاء الله جو برومي في 2018 ان شاء الله جو ريفونير اون فورس باسكو لي ديرني طون شويه ما كنتش نفيلمي بزاف دونك ما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحتكم فو بارون سورتو نتلاقاو تري بيانتو ان شاء الله. سلام.